نقطة تحول في التصعيد الأمريكي الإيراني، ما بدا أنه تماس مباشر خارج مساحة التصريحات المضادة هذه المرة. هنا يكشف قائد الحرس الثوري رواية مضادة لما أعلنه المسؤولون الأمريكيون عن إسقاط طائرة أمريكية مسيرة جنوبي البلاد، حيث قال إنها كانت تحاول دخول المجال الجوي لبلاده في منطقة كوه مبارك بمحافظة هرمزغان جنوبية إيران، وهو إعلان شكل بوابة لما هو أبعد. هذه رسالة واضحة وصريحة بأن مجالنا الجوي خط أحمر، وأن قواتنا ستتصدى لأي اعتداء أو انتهاك لحدودنا ومجالنا الجوي. لا نريد الحرب لكننا مستعدون لها، ونحذر الأعداء بشدة من مغبة هذه الاعتداءات، ونؤكد أننا سنصل إليهم حيثما كانوا. موقف لم يكن بعيدا عما تبعه من قبل الخارجية الإيرانية بتحميل واشنطن مسؤولية تداعيات الأمر، منذرة برد شديد على أي انتهاكات. أما رئيس لجنة الأمن القومي في البرلمان حشمة الله فلاحة بيشة فدعا إلى اتخاذ خطوة متقدمة برفع شكوى إلى الأمم المتحدة تتهم واشنطن بانتهاك السيادة الإيرانية. ما جرى يثبت قدرة إيران في مواجهة أمريكا، ويؤكد وجود قرار باستخدام هذه القوة، وهذا يدل على أن أي حرب ستكون مكلفة لأمريكا. ليست المرة الأولى، سابقا أسقطت إيران طائرات مسيرة أمريكية وإسرائيلية قدمت من بوابات أخرى مثل كردستان العراق وأفغانستان وأذربيجان، ولعل أبرزها كان عندما تمكنت قوات إيرانية من التحكم بطائرة أمريكية مسيرة دخلت من أفغانستان وإنزالها، ثم عرضت طائرة إيرانية الصنع مستنسخة منها وفق هندسة عكسية. منعطف جديد على خط التوتر الأمريكي الإيراني، ما زال كالمعتاد ضمن الرواية والرواية المضادة، لكن مما لا خلاف فيه أنه ينقل التصعيد من حيز المناوشات إلى ما يبدو تماسا مباشرا، وهنا يعود الحديث مجددا عن مخاطر الانزلاق إلى ما هو أبعد. عدنان بوريني، الجزيرة، طهران.